لسه في امن في شهر. ايه تروح الحلاق؟ خلاص بقى يا عمو، تعالى نشوف ام شعرك المجرب ده. بقول لك يا عمو، بص الواد ده شعره مجرب وعايزينه كده ايه، اي حاجه كده تسلك له شعره المعفن ده. عمو انا جربان في شعر عمو. اصبر يا ابني، طلع لك عنكبوت. ايه ده يا ابني؟ ايه ده يا ابني؟ يا عم ايه ده بقى؟ انا جربان وعايز اي حاجه اسلك شعري ولا تنضف يا عم. جربان مليان امن صح؟ حتى الناس بقت تقول لك مليان امن. عشان نشوف له اي حاجه يا عم، اي حاجه عندك، فرشه اي حاجه، بس خش فرشه نظيفه شويه عشان بص شعره اي حاجه. يا ابني شعره ايه ده يا ابني؟ هو انت ما شفنا حلاق حلق له؟ ايوه يا عم يا عم محل لعب يا ابني وهدايا واكسسوارات. ولا اعمل له اي حاجه، هات لنا فرشه اي حاجه. انا جربان. يا عم ده يا ابني ده يا ابني ده محل مش حلاق، مش طريق الحلاق دوت. يا عم خده بس واعمل